السلام عليكم. دونك التتمة ديال داكشي اللي كنا وصلنا ليه في HTML، كنا وصلنا حتى لي طابلو. كنا وصلنا للطابلو، عرفنا بان الطابلو باش نديكلاريو لا باليز طابل، ولا شاك طابلو تيتكون بزاف د لين مع لي كولون. لي لين تنرمز لهم بالتاء، كل تاء فيه بزاف ديال لي تي دي يعني لي سيلول، كل سطر تيتكون بزاف لي سيلول. واخا دونك دابا وصلنا لواحد النوسيون مزيانه في الطابلو اللي هي كيفاش غنفيزيوني ما بين لي لين ولا ما بين لي كولون في الطابلو. مثلا بغيت نصايب هاد الشكل هذا نورمالمون، هذا بار ديفو في الديبار راه طابلو. هنا شي يقولك، هنا تيقولك بان هاد الطابلو بشحال فيه من كولون، من كولون فيه واحد جوج، ها واحد جوج، وهنا شركو ثلاثة. دونك عندو في بار ديفو عندو واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة، عندو خمسة ديال لي تايدي هنايا نورمالمون. واخا عندو خمسة، وشحال عندو من سطر؟ عندو ثلاثة. دونك هنا اش دارو؟ شركو ثلاثة ديال لي كولون مع ثلاثة ديال لي لين وحطوهم ليا في بلاصة وحدة كاري واحد بحال هكا. وهنا شدو هاد لي دو كولون وشاركوهم. دونك حنا غنحاولو نصايبو بحال هاد الطابلو هذا. واخا دونك باش نشرك لي كولون تتسمى كول سبين، وباش نشرك لي لين راو سبين. واخا دونك غنكريو حتى حنايا، غنحاولو نكريو واحد لاباج HTML اللي غنحاولو نكريو فيها هادي. حنا باش نعمروها هنا في هاد البلاصة هادي نكتبو فيها، ما عرفتش غير باش نعمروها باش ما يبقاش هاد الاسباس هذا خاوي. نكتبو فيها اللي بغينا، مثلا بونجور بي جي ار، انا ندير واحد جوج ثلاثة أربعة، وهنا نديرو خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة. المهم غير باش تعمر. واخا يلا بسم الله. دونك غنجيو الفيشي ديالي HTML هذا، نكليكي بدروا نوفو دوكيمون، فين هاي دوكيمون تكست. واخا غنسميه اش نسميوه؟ طاب بوان عندي txt دو بوان HTML من دابا باش مننساهش. واخا غيبدل ليا السامبول ماشي مشكل. وي واخا دونك نكليكي بدروا ولي اوفرير افيك، فين اوفرير افيك البلوك نوت، فين البلوك نوت هنايا. اوكي مزيان. دابا غنبداو نعاودو عاوتاني ميم طون حنا خدامين تنفكرو كاع داكشي ديالنا. دونك اي باج HTML خصنا نبداوها بلا باليز HTML. هذا مشات لا باليز، نسد لا باليز HTML. دونك ما غنديرو فيها لا الهيد لا تيتر لا حتى حاجه، غنديرو يلا الهيد. واخا الهيد فيها تيتر تيتر نسميوها طاب، نولي نعطيو طاب. واخا نسدو تيتل تايتل. واخا نسدو الهيد، نسدو الهيد، نسدو الهيد ديالنا. واخا دونك نجيو من بعد نفتحو دابا البادي ديالي تما فين ندير التريتمون ديالي. نفتحو البادي، فتحت البادي، نسد البادي ديالي. اوكي مزيان. هذا كاع داكشي غنديرو هنايا. دونك شنو بغينا حنايا؟ بغينا نكريو واحد الطابل. دونك غندير تيبل. هاد الطابلو ديالي قلنا مناش غيكون متكون نورمالمون فيه خمسة ديال لي كولون. شحال قلنا؟ خمسة فيه خمسة د لي كولون ثلاثة د لي لين. دونك هنا لاحظوا معايا، دونك غنبداو بهاد السطر الاول حيت قلنا هنا راه ثلاثة سطور. واخا غنبداو بالسطر الاول. كي غنديرو ليه؟ نجيو نبداو بهذا الطابل، نجيو شناهي عندنا السطر الاول يا هاديك. واخا
دونك السطر الاول هي تاء ار الاول، تاء ار الاول ياك، هذا هو السطر الاول ديالي، ها هو السطر الاول غنبدا فيه. هذا السطر الاول ملي تيتكون، اول تادي ديالو شنو هو؟ هو هذا كامل، واخا، يعني التادي الاول ديالو فيه هادشي كامل. شنو فيه؟ فيه 3 من لي كولون و3 من لي لين، واخا. هادشي اللي غنحاول نقولو ليه، نقول له يا سيدي التادي الاول ديالك، التادي الاول ديالك فيه كول سبين ايكال، راه ما كاز مصافي خليني نكوبيها، كول سبين ايكال 3 ياك، وراو سبين ايكال 3. نسد القوس، قلنا اش نكتبو فيها هنايا، نكتبو فيها طاب صافي، واخا. نسد التادي ديالي مزيان. هادي غا لحد الآن غا درتها التادي الأولى اللي هي هادي، اللي هي هادي. دابا راه باقي أنا في السطر مساليتوش، باقي في التاء ديالي منسدوش، هادي ساليت هادي، دونك غنجي عاد ندير لي هادي وندير هادي، دونك باقي ليا 2 تادي. دونك غنجي لهنا مزيان، هاد هو الأول، واخا ماشي بغا يبان هاكا. دونك نجي لهنا عاوتاني التادي التاني، التادي التاني قلنا نديرو فيه رقم 1 ياك، نسدو تادي نسدو تادي، اسمحليا راني عيان شوية رخا، نسدو التادي مزيان، ونكوبي هاد السطر هذا حيت باش نزيد التادي الآخر، نديرو فيه هنا رقم 2، واخا. دابا عاد ساليت التاء ديالي، نسدو تاء هاكاك. دونك دابا أنا عاد ساليت التاء الأول من هاد السطر هذا، التاء الأول ديالي. دابا غندوز للسطر الثاني، السطر الثاني شت فيه؟ راه ما فيه حتى شي حاجة في الكولون الأول، فيه حتى شي حاجة حيت هادي كامل دخلات في السطر الأول. دونك السطر الثاني شبقى عندي فيه غا هاد جوج، واخا. السطر الثاني عندي فيه غا جوج ديال لي تادي، دونك غنجي غندير تاء جديدة ياك، فيها غا تادي، جوج ديال لي تادي هما 6 ديال تاء، كونترول سي كونترول في هاكاك، ونعطي لهذا 3، هذا 4، واخا مزيان. هاك دابا بقى ليا تاء الاخر، تاء الاخر شنو فيه؟ تا هو مفيه حتى حاجة هنا، وهنا فيه تادي واحد اللي جامع جوج ديال لي كول سبين، دونك غنديرو فيه تادي واحد اللي غيكون بحال هكا، كونترول سي، غنديرو في التاء يكون فيه تادي واحد لجوج ديال لي كول سبين، ونديرو ليه 5 6 7 8 باش تبان صافي، ونسدو التادي ديالنا، ياك. ومن بعد نسدو تاء ماشي تاء ديالنا ياك، ومن بعد نسدو الطابلو ديالنا. اوكي صافي، نورمالمون نيكزيكوتيو ونشوفو واش يعطينا، باش إلا كان شي موديفيكاسيون موديفيوه. اونغوجيستري، نرجعو الفيشي ديالنا، ها هو، كليكي 2 فوا، حسيناه يفتح، ها هو ماشي، باش يبان مزيان غندير ليه لي بوردور باش غيبان لينا مزيان راه مقاد من فوق، واخا. نجيو لهنا باش نموديفيو، نخليو هادي هكا، هذا نحيدو عليه ميجينيش، واخا. دونك نديرو ليه كليك 3 اوفغيغ افيك بروبريتي،
اوفغيغ افيك بلوك نوت، ياك غنجي لطابل طابل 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 طابل، ياك هنا بوردر قال دو نديرو دو صافي، كوتي غطلع وي، معرفتش علاش نسد حتى هي انا كاع، وي ها واخا شتي، راه هذا هو نفس هادشي اللي كان مطلوب منا هذا. من تنبغي نفيزيوني لي لين تندير رو سبين، من تنبغي نفيزيوني لي كولون تندير كول سبين واخا. وضروري لان راه من تنبغي نخدم بلي طابلو راه ضروري ما نبقاش ديما نخدم طابلو سامبل، ضروري ما نحتاج نخدم بالرو سبين وكول سبين ضروري واخا. المهم ها هو اكزرسيس اخر، ها هو راه عطيك حتى لي زانديس كيفاش يعاونك، هذا غتحاولوا تخدموه تيكزيكوتيوه وتشوفوا واش ترسموا ليا طابلو بحال هذا. بمعنى هاد الطابلو راه شوف شحال تكون من لين، واحد جوج هنا بشحال من لين هنا كول سبين ناين، مقالكش شحال ثلاثة ديال كولون. المهم ها هو غتحاولوا تصايبوا لي شي حاجة بحال هادي مزيان. دونك كملوا خاطرنا اكزرسيس لاخر شنو يخلي لي فيشي كي كوريسبون لا باج سيون اييه. دونك نفس القضية هنا تا هذا اكزرسيس اخر تا هو ديال رو سبين وكول سبين. دابا لي كادر اسيدي قالك لي كادر، لي كادر permettent d'obtenir une ou plusieurs divisions horizontales ou verticales. هذا ما عندنا ما ندير الفريم سيت ما عندنا ما نديرو فيهم دابا، ما عندنا ما نديرو بهم لي فريم باقي ما غندخلوش لهم، مبغيناش نهضرو عليهم دابا واخا. لي فريم ماشي سي اس اس في ستيل باقي ما نديرو به هادشي. دونك واخا دونك هذا بالنسبة لي طابلو خاصكم تعاودو تحاولو تخدموه. راه كل ما خدمتو لي طابلو كل ما خدمتو ترينيتو على لي كولور لي بوردور وعرفتو تانتيغريو وسطو لي زيماج. مثلا بغيت نحط انا بداك الديري مثلا هنا، الا جينا لهذا النيت فين هو ليكزومبل اللي كنا خدامين فيه، هذا هنا وفي بلاصة هاد الطابع هادي بغيتها تكون ايماج اللي محطوطة هنا واخا. دونك كيفاش غندير نانسيري ايماج، شنو غيتبدل الكود، دونك ايماج راه شفنا هاديك المرة بمعنى كيفاش نانسيري واحد الايماج واخا. حاولوا تجربوها واخا، وراه هي اللي عاطينكم في ليكزيرسيس اللي عاد هنايا اكزيرسيس مع 15 ولا 16 هنايا بحال هاد الشكل هذا واخا. هنايا بحال هاد الشكل هذا واخا. دونك حاولوا ما امكن تنوعوا. يلا تنتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.